قول لي اخويا، هذا الموتور هذا كنتي جيتي مع المعلم ياك؟ خويا، شفت عند واحد المعلم. قول الصراحه، قول للمشاهدين اش وقع لك. خوت، هاد الموتور شفتو مع هاد المعلم، كتحاطو في التشارك، كرفسوا ليه الصراحه، بقى ليا خاصك هادي، خاصك هادي، خاصك هادي. انا ديتو ليه كره دايزه، هرب ليا الكره، جيب ليا batterie ديال طوموبيل باغي يديماريه ليا. واش موتور بغا يديماري batterie ديال طوموبيل؟ ما يمكنش. ملي وحل فيه قال لي جيب ليا carter، وانا الموتور جيبو لي ستار كيديماري. ولكن خويا هشام اللي كاين في الحي المحمدي حدا سينما السعاده، تبارك الله عليه، كيريقل الصراحه تقال، كنجيبو يدو نقية وكيفهم في هادشي مزيان. ما عندي ما نقول عليه، خمسة وخميس عليه، الله يعاونو والله يسهل عليه والله يكبر به. الله يحفظك خويا. يستاهل كل خير. اللي عنده شي موتور كيمكو تايوان يجي عنده، مرحبا، يريقل لك. ها هو اكثرية هاد المواطر هادو كيوحلوا فيهم المعلميه، ولكن هاد السيد هشام هبه موطو كيريقل الصراحة تقال. موطو هبه. سول على هشام بحي المحمدي، استوديو جماهير، راه كاين تما، مرحبا، يريقل معاكم. هلا اخويا، سمعتوا الخوت. المهم الحريفيه تكيسوا تكيسوا على الناس، ما عرفتيش الحاجة قول لي اودي راه ما عرفتش وخلي. شحال خلصتي؟ 600 درهم ديال ال pièces ومازال قال. قال لك 600 درهم ديال ال pièces ومازال عطية bon فيه 460 درهم وعطية ليه ماشي en marche. المهم عاكون هاني اخويا، غنقادو لك ان شاء الله. oui كاع كرفسو، هانيه هانيه. يلا الله يعاونكم الخوت، الله يعاون.